البايع بالوضع السابق. تقدر ترجع له سيد؟ مستحيل اقدر ارجع بعد. خلي شي ذولا جاري ويانا، وقف السيارة. ما نقدر نعوف المكان، وحتى على ابويا. ليش هو وين بابا؟ دواعش شافونا. اثنين شرطة جوال. تعرف تقاتل؟ أنا ما أعرف أنتم منو. احنا الزلم اللي قتلنا كتالة عمك. باوع منيح حتعلم بسرعة. ارفع ساك لي فوق وخلي عينك لي فوق دايما. فريق سوات نشوفكم تروحون وترجعون بالمدينة، على شنو تدورون؟ ايش بعد سوات؟ قبلنا كلكم ميتين. شنو مهمتكم؟ هاي المنطقة كلش خطرة، الدواعش يقدرون بأي لحظة يبيعوا طريقة بيها. مهمة كنا رايديها، مهمة أنا خططت لها. لازم نهجم عليهم وحدنا. صرنا قريبين سيدي. ديروا بالكم! العراق بلا صدام وغرب ارهابيين محتاجين فرصة. روح قاتل. أنا ما أعرف وين رايحين، ما أعرف شنو مهمتنا، ما أعرفك، ما أعرفكم كلكم. ليش أسمع كلامي؟ إحنا زلمة زينة.